المنظر زوين والشتا باقا تطيح، ولكن لا نكترث. هنايا صراحة جاني ارخص من المغرب. منظر رائع، فيها الطبيعة، فيها البحر، فيها الواد، فيها النهر، فيها التاريخ، فيها الثقافة، فيها كل شيء. هذه Hey guys، انا حاليا دابا في جورجيا، في الدولة ديال جورجيا، وتقدروا تكونوا كتسائلوا جورجيا كي دايرة كبلاد، واش رخيصة واش غالية وتستاهل انكم تسافروا ليها ولا لا. Donc في الفيديو هذه غادي تدوزوا معايا النهار وتشوفوا المصاريف ديال السفر لهنايا، كل حاجة كنديرها شحال كنخلص عليها، وديك الساعة نتوما تحكموا واش جورجيا رخيصة ولا غالية. دابا جيت supermarché ناخذ قرعه ديال الماء. Thank you. قرعه ديال الماء 0.8 لاري اللي هي تقريبا واحد 3 دراهم. اول حاجة غادي نعيطوا على طاكسي باش يجي يديني من هنايا لل centre-ville، البلاصة فين غادي هاد الصباح. طاكسي كنستعمل l'application Bolt، وهانتوما غتشوفوا معايا الاثمنه. غناخذ هاد Bolt هذا 6.5 لاري. 6.5 لاري هي تقريبا 20 درهم، والمسافة ديال هادشي هو واحد 4 كيلومتر ديال الطريق ب 20 درهم. اش بان لكم؟ Hi. دابا غادي نمشيو لواحد البلاصة اللي مشهورة بها تبيليسي هنايا، اللي هو واحد الجسر سميتو جسر السلام. تيحاول يبيع ليا داك ال tour اللي كيكون في les bateaux. خليك نشوفوا لي هذا المنظر، شوفوا l'architecture ديال هذا الجسر هذا، وعاد شوفوا لي la vue كي دايرة. المهم انا ساليت من هذا الجسر، ضربت تصويرات، ضربت فيديوهات، تمنظرنا شوية، درنا الاستجمام، تنفسنا، درنا meditation. بركة نمشيو دابا la destination الثانية. دابا la destination الثانية هي بغيت نطلع لذاك الفوق، داك statue اللي لهيه، mais ما عرفتش. واحد الراس يقول لي نمشي ناخذ تيليفيري، ولا واحد الراس تيقول لي نديرو شوية د الرياضة ونمشيو على رجلينا نهايكيو لفوق داك الجبل. قالوا لي هذه راه air balloon، يعني منطاد تقدروا تجيو لهنايا وتركبوا فيه وتطلعوا وتشوفوا المنظر ديال تبيليسي العاصمة من الفوق. Je pense دايرة بكثر من شي 200 اورو، غادي 300 اورو. الا بغيتو تدخلوا للطواليت في هذه البلاصة تتخلصوا 2 لاري. 2 لاري هي تقريبا 7 دراهم. This is people for only come. This is don't go my friend. هذا السكن. علاش؟ ايوه ولا هذا نص ساعة يشوفوا 3 كيلومتر في جديد تبيليسي 30. لا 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 ما تماش، ما تماش، شكرا. ما عرفتش علاش الصراحة سادين تيليفيريك وما كاينش شي مكتب زعما اللي كيشرح لك الامور. Mais bon ما بقاش عندي le choix، غادي نمشيو نديرو ال hiking، نمشيو نديرو ال sport باش نطلعو نتسلقوا لذاك الفوق. شنو كيتحل؟ Thank you. Interesting. هادي محلولة déjà. شنو هي الصحة؟ المهم جيت لهاد الكنيسة هادي لقيتهم كيديروا شي طقوس ديالهم، راه صورت لكم ما عرفت شنو داكشي. هادشي interesting، مثير للاهتمام من الواحد يسمع حاجة مختلفة. حتى هنايا عندهم تسول. و by the way راه هنايا حتى هو كاين النصب، فهمتي؟ Donc الواحد الا جا هنايا يرد البال. وثاني اللي زوين في هذه الكنيسة هذه هو الاطلاله، كتطلع على المدينة القديمة ديال تبيليسي. هنايا كيبان لكم vraiment كلشي، حيت جات مهزوزة، جات في واحد الهضبه الفوق ديال المدينة، كيبان لكم واحد المنظر panoramique، كيبانوا لك كاع المعالم اللي كاينين هنايا في تبيليسي، كاع ال viewpoint، كاع البلايص المهمين والبلايص غير المهمين. انا جيت ندير استراحة في هاد البلاصة هادي. المهم هاد الجلسة خطيرة ولكن زوينة. حتى المنظر من هذا الجسر هذا زوين. هذيك هي الكنيسة فين كنت دابا، انا عاد نزلت منها، وهنايا لتحت كاين حتى بحال واحد الكنيسة اخرى صغيرة، وكاين واحد المنظر زوين لان كتبقى غادي كتمشى مع la rivière، وما عرفتش علاش ما كاين حتى واحد تما. vraiment واحد المنظر رائع من تما. دابا غادي نمشيو نتغداو لانه بدا كيجيني الجوع، ماشي بدا شحال هادي بدا كيجيني الجوع. غادي نمشي لواحد ال resto اللي recommandاتو لي واحد البنت لقيتها البارح، قالت لي راه زوين فيه ماكله جورجيه زوينة. هاد الطريق باش نوصل لل resto اللي غادية ليه مثيرة للاهتمام، شفتو خصني تحضر من تحت الشجر. عندك هنايا هاد البنايات، هاد البني القديم ديال جورجيا عاوتاني اللي vraiment زوين. خصني نطلع هاد الدروج هادو، وعاد كاينه هاد الدار مهجورة حتى هي تما. طريق مثيرة للاهتمام، حنا غادي نمشيو ناكلو وفي نفس الوقت غادي نستكشفو. هانتوما المدينة القديمة، المدينة القديمة ديال تبيليسي. واخا هادشي راه تيخلع صراحة، لو فات انني بوحدي هنايا. هاد الكليكه صراحة اللي دزت حداهم كيخلعوا، ولكن بانت لي واحد المراة جالسة هنايا من الجهة الاخرى وانا نطمئن. mais هاد البلاصة صراحة شوية كتخلع، surtout الا كنتي كبنت جاية داخله وكتبان لك الكليكه هادي ديال الدراري ومعاهم واحد الهاسكي كلب، ايوا هادشي كيخلع. هاد البلاصة هادي cute، شوفوا معايا. شوفوا يا الورد واللعيبات، بلاصة زوينة. وصراحة حرت ما عرفت شنو غناكل لان كاينه شحال من حاجة زوينة، بغيت نجرب شحال من حاجة جديدة، والمنيو تقريبا كامل جديد عليا، mais غناخذ شي حاجة اللي تكون جورجيه بامتياز. ها الماكلة جات. donc هذا اللي هنايا سميتو خاشابوري، هذه هي اشهر ماكله كاينه هنايا في جورجيا. الا جيتو لهنايا ضروري تاكلوا هذه. انا نوريكم كيفاش كتكال. انا صراحة ما عنديش مع اي حاجة فيها البيض بحال هكا، ولكن في اطار اننا نجربوا حوايج جداد ناخذوا هذا الطرف هذا قال لك ياك، وكنشدوه وكنخلطوه هذا التخربيق كامل. دايرة بحال البيتزا صراحة، بيتزا fromage بيتزا مارغريتا مفرمجه بلا قياس، ما نقدرش اصلا نكملها. غادي ندير منها استراحة وقيلا ما نكملش هادشي. دابا غادي ندوقوا هادي dumpling جورجيه معمره بال champignons، واقيلا تتكال فحال هكا. واخا راه شبعت هادشي راه كثير. جورجيا كبلاد بلاد رخيصة، اللي بغى يجي شي واحد هنا يدير السياحة، بلاد رخيصة، الماكلة رخيصة، les hôtels رخاص، transport رخيص بزاف. ارخص بلاد ناخذ فيها طاكسي ولا اوبر ولا بولت هي جورجيا حتى لدابا، كلشي رخيص. هذه وجهه سياحية اللي ما عرفتش علاش بنادم ما كيجيش ليها، alors que وجهه كتستاهل. ودابا غير الماكلة، انا كناكل في هذا ال resto، resto كنتوما كما تشوفوا resto classe والورد وجلسه زوينة، ويعني في ال centre-ville. وهادشي اللي commandé تقريبا داير بشحال 50 درهم. voilà donc الغدا ديالي ب 50 درهم هنايا، صراحة جاني ارخص من المغرب. مع كتدخل كاينه واحد الريحة زوينة. المنظر هنايا في هذا البازار هذا كيفاش دايرة، الروايح صراحة اللي كاينين هنا زوينين، كتحس بالريحه ديال البهارات، الريحة ديال الماكلة بنينه اللي ما شريت نزه. يا تيبيعوا شعري. وهي ال hike غادي تبدا باش نطلعوا لديك القمه، راه puisque الطريق طويلة وما كاين ما يدار. اجي نقول لكم واحد الملاحظة لاحظتها هنايا في جورجيا. الرجال تقريبا كلهم ما عندهمش الشعر، كلهم يا اما صلعين يا اما عندهم واحد ميكرومتر ديال الشعر فوق راسهم، ما عرفتش علاش، شي حاجة واقيلا في l'ADN ديالهم. Excuse me, do you know where can I get to the botanical garden? ისა ედო აუხსენი რა რომ ჩავიდეს ბოტანიკურში ინგლისურად არ იცი? So you said I go down? Yes. And then right. Yes. First right. Yes. Okay, thank you. ملي ما كتكونش l'anglais كتكون لغة الإشارة. علاش ديما ينتهي بالمطاف الطرقان اللي فيهم أنا بوحدي؟ لماذا نحن هنا؟ أخيرا زغرتوا معايا، زغرتوا لأنه أخيرا وصلنا. Thank you. donc ها هو خديت ticket ب4 لاري، بلاتي نشربوا الماء. هانتوما l'entrée ل un jardin اللي على قدو 15 درهم. جورجيا رخيصة ولا لا؟ واحد المرة كنت في المغرب فشي بلاصة حدا مراكش، بغيت نمشي ندخل واحد الجريدة، حرا بغيت ندخل قال لك ticket، قلنا اجي نشوفوا هاد les tickets بشحال، تلقى ال ticket دايرة ب 100 درهم غير باش تدخل واحد le jardin. راكم عارفين déjà مراكش راه صحراء قاحله، وباش تدخل هذاك le jardin راه كاين غير الصحراء القاحله، كاينين جوج شجرات هما اللي نابتين وتخلص 100 درهم. هاد الجرده هادي سميتها الجرده اليابانيه، هي رمز ديال الصداقة ما بين جورجيا واليابان. المهم داك الشلال اللي لهيه normalement الدخلة ديالو هي هادي هنايا، ولكن حابسينو دابا، ما عرفت واقيلا حيت صبات الشتا قبيلة حابسينو. ولكن واحد الراس، داك الراس المغربي فيا قال لي غادي نديرو الطريقة الغير قانونيه. Oui oh لا يستاهل، تستاهل هادشي، يستاهل يستاهل. Oups، ها وصلت للشلال بطريقة غير قانونيه. Oh my God، this is so beautiful. Wow، لا زوين زوين، منظر رائع. شوفوا لي هاد الشلال، منظر واعر. خوت شدتني الشتا، نرجعو منين جينا. ادغال ومن بعد نقزو فوق هاد الحديدة هادي. Yeah، it's beautiful. زعمت معايا الناس الاخرين تا هما باش يمشيو لهاد البلاصة بطريقة غير قانونيه. Yes، واحد السيدة دابا دزت حداها قالت لي brava brava، طليانيه. يستاهل. لا صافي، انا صافي غير شفت هاد المنظر هذا احسن لي من اي حاجة اخرى. صافي النهار عندي اكتمل. المهم تاكدت بانني غادية في الطريق الصحيح باش نمشيو لواحد الجسر. هو كاين هنايا. اوه ها المنظر علاش كنهضروا. هذاك statue راه ديال ديك السيدة تما، ما عرفتش كتبان لكم ولا لا. ها الشلال فين كنا، والشتا باقا تطيح ولكن لا نكترث وتستمر الرحلة. ما يمكنش هاد الجرده شحال كبيرة كبيرة، فيها بزاف ما يتشاف. انا عند بالي غادي نجي نشوفها في نص ساعة ونرجع. دابا راه ساعتين، راه ما صورتش كلشي حيت ما بغيتش نطول الفيديو. سبحان الله الطبيعة هنايا. دابا جينا للمعلمه الشهيرة اللي كاينه هنايا في تبيليسي، اللي هي واحد ال statue ديال واحد المراة ضخمة كبيرة. هذه هي الام ديال جورجيا، هذه هي الام ديال هاد البلاد، تمثال الحرية ديال تبيليسي. فيما كنتي في تبيليسي كتبان لك من الفوق حيت جات واحد الجبل الفوق. Thank you. دابا التليفيريك تقريبا واحد 15 درهم باش ننزلوا فيه. واش بان لكم؟ قارنوا ليا بالتليفيريك اللي كاين في اكادير. Thank you. Supergirl.